اليوم يا البنات جبت لكم واحد العصير روعه يا البنات، وما تنساوش ليا عافاكم ال j'aime وال partage وشي تعليق زوين بحالكم. كتشوفوا واحد العصير خاتر ومنعش. عندنا هنا 3 ديال التفاحات وواحد الحامضه. غنحتاجو ال Moulinex، الخلاط الكهربائي. غنشدو دوك التفاحات نقيوهم، نحيدو لهم القشرة. الحامضه حتى هي حيدت لها القشرة وقطعتها، وقبل حكيت هذاك ال zeste ديالها حكاكه رقيقه باش كيعطي تا هو واحد النسمه زوينة. دابا التفاح كما شفتوا حيدت ليه غير القشور، حيدت ليه غير الدخلاني، ما حيدتش ليه القشور. صافي كنزيد سكر سنيده حسب الذوق، غنزيد واحد ايترو لاروب ديال الماء. غندير هادشي كله يطحن. من بعد صفيتو كما شفتوا في صفايه رقيقه. ومن بعد كنتحصلوا على واحد العصير اللي منعش ولذيذ بزاف، غير جربوه على حسابي. كنتمنى ان الوصفة تكون عجباتكم. الى اللقاء.